ديما الاخوان راه مرحبا بالجميع. ديما كما كنقول لك فضل الله، راه مرحبا بالجميع عند خوك مفيد. الحمد لله الاخوان اللي كتواصل معنا عبر الواتساب بالنسبه للشركات اللي كيديروا معنا كولابوراسيون بالنسبه للسلعه وداكشي، حنا راه ديما الباب مفتوح لاي واحد. سواء الشركات راه مرحبا بهم، بالنسبه للبيع والشراء كذلك راه مرحبا به. ديما تواصل معنا عبر النيميرو الواتساب، حنا راه الباب راه مفتوح للجميع. اليوم تبارك الله ان شاء الله عندنا لا مارك الفوج اخويا، راه الحمد لله بفضل الله ديما الموديلات ديالها راه متوفرين عندنا. لكن ماركه راه شوف راه انترناسيونال اللي جا راه كنديروا معاه في التجاره. الحمد لله راه تبارك الله عندهم هذا الموديل اس ار 6 اخويا، راه اللهم يسر اخويا. الحمد لله كيجينا موتور بيان ايكيبي، كيجينا بالابيس ديالو تي سي اس، كاميرا قدام، الفاليز 34 لتر. وراه الحمد لله راه متوفر عندنا. كاين كذلك الاس ار اخويا 3 حتى هو راه لارفاج الاخر فيه. بالنسبه للشركات ديال السكوتر كاين عندنا كذلك شركه تشيان، كاع الشركات الاخوان راه مرحبا بهم. شوف وكاع السكوترات الاديبيات الفيتاس الكبير الصغير راه كلشي الحمد لله متوفر عند خوك مفيد بفضل الله. بالنسبه للوكاليزاسيون ديالنا الاخوان، لا ليفريزون راه هي ديسپونيبل. اللوكاليزاسيون راه كازا الدريسيه اون فاس سوق الدراجات الحمد لله المحل.